أسد منصة 797 الملقب خيال بنات سوريا قابض رب المايكة. هاي داخل العيون ربك يا كوباني، والعيون رب الكراد، والعيون رب سباع 797. اخو الكلب جوكر الزب جوكر السوري اخو القحبة ابن المستعارة. زاد اخو الكلب اثر الحموي الملقب اللطي زختك ازعر الحموي. زاد اخو الطرمد ابو الجود الضرباوي مدري جود الحلبي. ولك اخو الكلب اخو الفوشاكي جوكر السوري. اليوم لانيك اختك بنس السعودية، ارجع اضرب امك بعيرة اخليها ترفع علم الدولة الكردية، وارجع انيك امك واسوي احتفال الباع الشعبية، ارجع اقعد امك على رافعات البرجية، لحط عارب كس امك وافتح لها واسوي لها حط لها ترقية. ولك يا اخو الكلب اخو الفوشاكي اثر الحموي اللخبط طيزختك ازعر الحموي. اليوم لك بس كساختك بئر شيطان، واخلي يزت اختك على الحيطان، وانيجي اختك بنس الميطان وتحش كساختك الميزان. اولي شيرين بلوعة الغراس عدا ابن الكلب ابو الجود الزرباوي ابو الجود الحلبي. اليوم لانيك اختك واسوي مسرحية، ارجعني امك واقلها هذا كان وصية، ارجعني امك واسميها قصية، لحتى تكسمك البرغية، اني نياتك ونيات اختك الجنية، وارجعني امك بعيرة خليها تخليها تصير بنية، ان على ابوك لابو حتى البديرية. او ليش بنبلعت العر اخو الكلب الجوكر السوري. لانيك اختك عالطابور وارجعني كمك بعير قارور، لا لعن ابوك لابو حتى جعرور، تعب طيز امك كتابة زبور، انزل على طيز اختك نزلة النسور، لعن ابوك لابو حتى عبور مدري عمور، لحط عارب كسمك وقلها وخليها تقلها لازم تصير واحد صبور، لا تشيب ولا جيب خواتك وخليهم يصفون القدام عارب بالدور، ادفع بطيز امك باكيت عطور، وارجعني كمك خليها طلع عنا من طيزة بخور. اولي شبن بلعت العر اثر الحموي ملقب طيز اختك ازعر الحموي. اليوم لاني كمك بعرض العير ابو ستيف، لحط عير بكسمك اخليها تقليها حيف، ارجعني كمك بعير لعبة العطيف، لحتى بكسمك المشيف عير بكسمك صاير نظيف، ارجع حط عير بكسمك وخليها يصير معها نصيف. اولي شبن بلعت العر اخو الكلب اخو الفوشكين ابو جود الزرباوي ابو جود الحلبي. اليوم اسلخ امك بعير واحد من فرقة ريال مدريد، ادفع بكيس امك المديد، لحط بكيس امك سنارد السيد، ارجعني كمك وانا يلي سموني على العقيد، اشغل على طيز امك السبيد، ارجع لحط عير بكيس امك اخليها تقلعي كمان تريد. هو شبن بلعت العر خواتكم على خوات سوريا، وليش ولد البلعت الخرا كوباني الرب خواتكم.